modéliste. اليوم ان شاء الله غادي نخيطو une liquette قصيرة cache-cœur، جاية cache-cœur وفي اليدين جاية واسعه، نديرو فيها les fronces وتجي تاني واسعه، ما تجيش مزيره، c'est bon. وهنايا تاني نديرو لاستيك في اليدين لتحت ولاستيك هنايا في la taille تاعنا، c'est bon. هنا عندي 1,5 mètre، تاني عندي 1,5 mètre. قلنا cache-cœur الظهر بوحده والامام بوحده، ça y est، c'est bon. كيما شفتوا هذا خليته لل devant وهذا طويته على اثنين. غادي نخدم الظهر، نقصه الاول قدامكم. عندي la valeur الكبيرة الفوق هذه تاع ال cache-cœur ياك، في الظهر عندي tour de poitrine هي كبيره، كي نقسمها على 4 ونزيد لها الوسع تجيني واحد. انايا عندي tour de poitrine عندي 92، نقسم على 4 تجيني واحد 23، نزيد لها 3 تاع الوسع، قلنا كيما مضاري 27، نزيدو لها شوية مع الخياطه وتاع لاستيك، parce que غادي ندير لاستيك شويه، خلوها 30 سنتيمتر، ça y est. بعد نقطع قدامكم. وهنا الفوق قلنا غادي نقصوها عند la taille، en général نديرو عندي في الظهر 40، في الظهر 40 ونزيد لها الحساب تاع الخياطه، تجيني ها هي تجيني واحد 42. نقص هذه باش نخدم الظهر à l'aise. راه مطوي على اثنين ياك، هذا الظهر قلنا نديرو 8 سنتيمتر كيما مضاري في العنق تاعنا، ها هي 8 سنتيمتر، ها هي 8 تاعي. نعاودو نديرو قلنا في الظهر الاخر الكتاف شحال عندي؟ عندي 40، نقسمها على 2 تجيني 20 زائد تاع الخياطة نديرو 21، هذه تاع الكتاف. من هذيك 21 هو 3 سنتيمتر تاع l'épaule، ça y est. وندير الخط تاعي ها هي مع العنق. كي نجيو نتاكدوا من l'épaule الكتاف تاعي طيح لي 13، هذيك هي عندها 12 مع الخياطة تجيني 13 سنتيمتر، c'est bon. نهودو la hauteur de poitrine عندي 28 سنتيمتر، ها هي la hauteur de poitrine 28 سنتيمتر، هذه تاع الصدر. هذا هو خط الصدر. ça y est، قلنا 8 سنتيمتر، عاود 21 هودنا ب3 درنا خط الكتف، عاود هودنا بارتفاع الصدر اللي هي ها هي 28 سنتيمتر، وهذه الارتفاع الوسط la taille اللي عندي ولا كيما نقولوا la hauteur ولا الارتفاع اللي رانا باغيين نحبسو عنده le cache-cœur تاعنا، c'est bon c'est bon. Donc ها هي tour de poitrine عندي 92، نقسمها على 4 ونزيد لها 3 سنتيمتر تاع الوسع زائد 1 سنتيمتر خياطة طيح لي 27، voilà ها هي 27 تاعي، c'est bon. نجيو نعبرو ما بين le point هذا تاع l'épaule والخط تاع الصدر شحال عندي، شوفوا شحال عندي ها هي عندي 25، 25 نقسمها على 2 تجيني 12 ونص، 12 ونص هذيك هي الخط تاع la carrure تاعنا، ça y est. ها هو الخط تاع la carrure تاعنا. هذا le troisième point اللي ليه باش نربطو. قلنا الخط الحردة الابط خصنا 3 points، الخط تاع الكتف والخط تاع دورة الصدر والخط هذا تاع la carrure اللي قسمناه على 2. فحطنا 25 نقسمها على 2 تجيني 12.5. C'est bon. ونخدمو ها هو الابط تاعنا. نعاودو عند la taille، شوفوا la taille شحال عندنا. La taille تاعنا عندنا 81، نقسمها على 4 تجيني 21.5، نزيد لها 3 سنتيمتر تاع الوسع و1 سنتيمتر تاع الخياطة، طيح لي واحد 25. 25 هنا قلنا غادي نديرو لاستيك، نزيدو شوية نديرو واحد 27 باش تاع لاستيك، وطحنا ونربطو هاد le point. وفي العمق قلنا في الظهر نهودو واحد 2.5، نخدمو العمق ونقصو. العمق تاعنا، ها الكتاف تاعنا، حردة الابط تاعنا. C'est bon. طحنا كيما هكاي. Voilà ما راك تشوفوا. C'est bon. درك غادي نخدمو ال devant. C'est bon. هانا طوينا على 2 باش نخدمو le cache-cœur تاعنا. قلنا le cache-cœur تاعنا دائما نزيدو واحد la valeur في الوسط اللي عليها هادي هنايا باش يجي نزيدو واحد la valeur في ال milieu. Donc قبل ما نرسمو العنق شنو غادي نديرو؟ غادي نزيدو كل واحد كيفاش يبغي، عندك من 10 حتى ل 15، كل واحد وين يبغي ال cache-cœur تاعو وين يوصل. انا غادي ندير 12 سنتيمتر، ها هي 12 سنتيمتر، ها هي هادي 12 تاعي اللي دخلت بها تاع ال cache-cœur. C'est bon. عاود من ال douze تاعي هنايا نخدم الكتاف، عندي هنايا 8 سنتيمتر تاع الكتاف، نفس الشيء 21 8 سنتيمتر، pardon 8 سنتيمتر تاع العنق، 21 سنتيمتر تاع الكتاف، نهود ب3 نفس الخدمة، وندير الخط تاع l'épaule تاعي. نهودو نفس الشيء 28 28، هودو 28 ارتفاع الصدر. Voilà هذا ال tissu هذا يزلق. هو خط، هذا الخط تاعي تاع الصدر، شوف راه يبان مع la craie، ما يبانش في هاد ال tissu والله حتى l'encre ما راهش يبان في ال tissu. Je vais essayer. هذا هو ارتفاع الصدر تاعي. نعاود نديرو خط ثاني ارتفاع الوسط اللي هو قلنا الظهر يختلف على الامام، الامام parce que عندنا la poitrine، عندنا الصدر يجي طويل على الظهر، c'est normal. عندي 42 مع الخياطة نزيد 1 سنتيمتر 43. C'est bon. الخط الخط تاع la poitrine وهذا الخط تاع الوسط تاعي. نعاودو نخدمو اليدين. قلنا عندنا 27 هنايا في la poitrine، ها هي 27 تاعي. قلنا هاد la valeur نقسمها على 2 تجيني 12.5 اللي هو الخط تاع la carrure. ماشي هادي اللي نقسمها على 2، ماشي 28. من هاد الخط تاع l'épaule اللي هو عندنا 3 سنتيمتر هي اللي نقسمها على 2. قلنا في الامام ندخلو بواحد 1 سنتيمتر. كاين بزاف ما يعرفوش يخدموا حردة الابط. ها هنا ندخلو بواحد 1 سنتيمتر. ها le point الاول، ها le point زوج، ها le troisième point. هنا ما راهش يبان. C'est bon. وقلنا la taille درناها كيما la poitrine parce que غادي نديرو لاستيك. C'est bon. ها هي 27. هنايا منا نخرجوا بهاد la valeur تاع ال cache-cœur اللي هي 12. Ça y est نجيو لهنايا، نجيو لهنايا. ها هي هذا تاع 8 سنتيمتر. ها هي هذا تاع العنق 8 سنتيمتر. Donc غادي نهودو، نشوفو شحال نهودو في العنق. غادي نهودو بواحد 10 سنتيمتر. ها هي 10. من هذيك 10 غادي نهودو هذاك le cache-cœur تاعنا عند ال milieu. تجي هكا. ها هي نهودو le cache-cœur تاعنا. ها هو. C'est bon. ونقصو. كي نجيو لهنايا قلنا دائما في الجنب غادي نطلعوه بواحد 2 سنتيمتر باش ما يجيناش مجنح. نجيو هنا هكا هكا. C'est bon. Toujours هنا قلنا نكونطيو ال milieu باش كي نجيو نلاقيو نعقلو هنا وهنا. C'est bon. ها هو le cache-cœur تاعنا. راني درتها معكم واحد deux fois ولا déjà خدمتها معكم. Voilà. شتي دانا. وهذاك لي كونطين هذاك ال milieu كي نجيو نخيطو نديرو هذا ال milieu هذا مع ال milieu. C'est bon. هذا هو، ها هي هذا هو الزيادة. طوينه دوك غادي نخدمو التحتاني. طوينه ال tissu على 4. C'est bon. هنا غادي نديرو قلنا tour de taille وين قصينا ال cache-cœur تاعنا نديرو tour de taille. قبيلة درنا 27، هنا نفسها نحطو 27 باش كي نخيطو هنا تاني جينا كيف كيف 27 تاعنا تاع la taille تاعنا. نوريكم حتى نخيطو عاد نديرو لاستيك. ها هي 27 تاعنا. دوك غادي نهودو la hauteur اللي راكو باغيينها تاع la liquette. انا غادي نهود بواحد 45 نا la hauteur اللي راكم باغيينها. هاي 45. وال évasé شحال ما راكو باغيين ديروا لتحت. انا غادي ندير ال évasé على حساب ال tissu اللي راه عندي. C'est bon. نربطو هاد le point. مع هاد le point. قلنا هنايا l'évasé كيما راكم باغيين ديروها هنايا، راني كات تاعكم واسعة. ونهودو نربطو هاد الخط قلنا toujours في l'évasé نطلعو هنايا قلنا شوية بواحد 2 سنتيمتر باش ما يجيناش مجنح، ونقصو. هذا هو التحتاني تاعنا. كما راكم تشوفوا ها هي طوينه tissu على 4. ودوك غادي نخدموا اليدين. قلنا اليدين غادي نخدموا فيهم les fronces ونديروهم واسعين من الفوق. شنديرو من الفوق هنايا لتحت نزيدو واحد 10 سنتيمتر على حسب الوسع اللي راكم باغينه. ها هي هادي 10 سنتيمتر ولا 5 ولا على حسب الوسع اللي راكم باغيين. ها هي 10 صاي. هادي هي la valeur تاع الوسع. نعاودو كيما مداري نوريكم نقدبو الظهر ولا devant، نحطو اليدين. هاد l'astuce باش نخدمو اليدين. ها هي جينا هنا دائما نوريكم. هادي طيحنا la profondeur. ها هي طيحنا واحد 15. ها هي la profondeur. وهنايا tour de bras شوفوا شحال يطيح لنا، طيحنا 21. باش نتاكدوا نضربوا tour de bras. ها هي انا عندي هاي tour de bras عندي 33 نقسمها على 2 تجيني 16 et demi، ونزيدوا la valeur تاع الوسع 3 سنتيمتر تاع الوسع زائد 1 سنتيمتر خياطة طيح لي 21. ها هي 21. هذيك 21 شوفوا هنايا صبناها، هذيك هي هاي 21. C'est bon. اليدين تاني نديرو 60 سنتيمتر. نديرو 60 طوله اللي راكم باغيينها تاع اليدين ندير 60. وتقدبوا tour de poignet وتعبروا وتزيدوا la valeur تاع l'élastique، parce que قلت لكم هنا في ال poignet غادي ندير لاستيك. Voilà ها هي 15 تاع قلنا parce que اليدين غادي نديروهم واسعين. C'est bon. ونربطوا هذه تاع le bras وهذه تاع le poignet، هذه تاع اليدين. هاد le point مع هاد le point نقسمو على 2 باه نقسمو على 4. C'est bon. ونجيو نربطو هنايا. قلنا نخرجو، ها هي نخرجو ب2، نعاودو ب1، نعاودو ندخلو ب1 سنتيمتر ولا 0.5. ها هي اليدين تاعنا. بصح حنايا ما غاديش نرسمو هنا، قلنا زدنا 10 سنتيمتر. غادي مهاد منا من الوسط تاع la manche غادي نطلع. هاهي غادي نطلع هكا. هذه هي الزيادة اللي غادي نديرها les fronces وتجيني هكا bombée شوية من الفوق. ها هي هكا. كي نجي الوسط تاع la manche هنايا نعاود نحط لكم في la boîte de description هنايا، نحط لكم اليدين le patron تاع اليدين يجينا هكا. C'est bon. هادي منا وجو طالعين نديرو Les fronces هنايا هكا، les fronces، les fronces، وتجينا شوية bombé، شوية les fronces الفوق. C'est bon، voilà، ها هما اليدين تاعنا. دوك ننتقلوا لمرحلة الخياطه.